السلام عليكم ورحمة الله تعالى. كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. غنحضر معكم واحد سلطة اللي كتجي باردة وزوينه وفيها فائدة، غنشاركها معكم ان شاء الله في الطابله ديال العيد الا كتب الله. هنا عندي الباربه اللي انا سلقتها، عندي جوج باربات سلقتهم قطعتهم، عندي التفاح وعندي الزبيب تجي غنية، وعندي هنا الكركاع داكشي اللي عندكم ديال الكركاع، وعندي واحد الياغورت طبيعي غنضيفو وغنخلط هاد السلطة ديالنا، واحد المعلقة ديال العسل صغيرة طبيعي. صافي نخلط الكل كله، نخلطهم مزيان مزيان. صافي وغنديرها في الاناء، في الطبسيل عفوا، وغنديرها في الثلاجة تبرد. بعد ما بردت انا زينتها بخيزو حكيتو، نتوما تيبقى لكم الاختيار. نتمنى هاد السلطة تعجبكم. شكرا على حسن المتابعة، في امان الله.